النينو 2023 وظاهرة القبة الحرارية، ومعلومات أخرى حول أوضاع الطقس في الوقت الحالي. هذا ما سنتحدث عنه في فيديو اليوم، معي أنا شاهر. ولكن قبل بدء الفيديو ادعمونا بإعجاب لكي نستمر في نشر المزيد. هيا بنا لنبدأ. ظاهرة من الممكن أن تعصف بالأرض، إذ يشهد العالم أعلى درجة حرارة تم تسجيلها في التاريخ، ويتجه إلى مرحلة من السيء إلى الأسوأ بفضل ظاهرة القبة الحرارية والنينو. هنالك العديد من الظواهر الكونية المختلفة التي تشهدها الكرة الأرضية يوماً بعد يوم، وحالياً يتعرض كوكب الأرض لارتفاع قياسي في متوسط درجة الحرارة، والتي تتزايد بشكل تدريجي في فصل الصيف، وخاصة في السنوات الأخيرة. وفي بعض المناطق العربية قد تخطت درجة الحرارة بالفعل 50 درجة مئوية. وحالياً تواجه تلك الدول وفي مقدمتها مصر موجة ملتهبة مصحوبة بالظاهرتين القبة الحرارية والنينو. والقبة الحرارية عبارة عن امتداد إلى مرتفع جوي في طبقات الجو العليا، وتحديداً على ارتفاع 50 كيلو متراً عن سطح الأرض. وفي هذه الظاهرة الجوية يصعد الهواء الساخن من الأسفل إلى الأعلى، فيصطدم بمنطقة الضغط الجوي العالي ويبقى فيها. ولأن الشمس تزيد من سخونته تدفعهم منطقة الضغط الجوي العالي إلى الأسفل، وعندها يتعرض لضغط أكبر مما يزيده سخونة وكثافة. وفي هذه الحالة قد تستمر القبة الحرارية لأيام، وربما تصل لأسابيع، ما يجعل البشر عرضة للموت، وتكثر فيها حرائق الغابات. كما أنها تؤثر بشكل كبير على المحاصيل الزراعية، حيث أن القبة الحرارية مصحوبة بظاهرة النينو التي تحدث في المتوسط كل 2 إلى 7 سنوات، وهي ظاهرة مناخية عالمية يؤثر فيها تغير درجة الحرارة في أحد المحيطات على الجو بمنطقة أخرى بعيدة، وتسبب في كمية هائلة من الاضطرابات المناخية، والتي تصحبها العديد من الكوارث بسبب ارتفاع درجة الحرارة الغير مسبوق. والأمر الأكثر خطورة أن ظاهرة النينو تضرب رقماً قياسياً جديد في ارتفاع درجات الحرارة مع كل ظهور لها، ولذلك تعد هذه الظاهرة الطبيعية تحديداً أقوى تقلباً في النظام المناخي على وجه الأرض. والمعروف أن التذبذب الجنوبي لظاهرة النينو أو إنسو كما يطلق عليه له 3 مراحل مختلفة: ساخن وبارد ومعتدل. تحدث المرحلة الساخنة والمسماة بالنينو قبالة سواحل أمريكا الجنوبية، وبعد ذلك تنتشر عبر المحيط الهادئ الاستوائي الشرقي، دافعة كمية كبيرة من الحرارة إلى الغلاف الجوي، والذي بدوره يؤثر على الكثير من المناطق الاستوائية وشبه الاستوائية. أما مخاطرها تكمن في كونها الأكثر سخونة وجفاف، وهو ما يترتب عليه مخاطر حرائق الغابات وهطول الأمطار، وتساعد بشكل كبير على حدوث الفيضانات. وليس من الغريب في الأمر أن ظاهرة النينو تصف على أنها معاينة للوضع الطبيعي الجديد في ظل تغير المناخ الذي أحدثه الإنسان. وهي ظاهرة معقدة ومتعددة الأوجه، حيث يمكنها أن تؤثر على حياة غالبية سكان العالم، وبوجه خاص على الإنتاج الزراعي، وبالتالي على أسعار الأغذية، ولا سيما المواد الأساسية من سلة الخبز مثل القمح والذرة والأرز. وبسبب هذه الظاهرة قد سجلت مصر أعلى درجة حرارة على مستوى تاريخ كل البيانات المناخية على مستوى العالم، وهذا بالإضافة إلى بعض الدول العربية الأخرى مثل السعودية والعراق ولبنان والأردن وسوريا، والتي وصلت فيها درجة الحرارة إلى 50 درجة مئوية. وأيضا بعض الدول الأوروبية مثل ألمانيا واليونان وإيطاليا ومعظم أنحاء جنوب أوروبا. وبسبب تلك الموجة الحارة التي ضربت أغلبية دول العالم، دفعت بعض الدول لاتخاذ التدابير الاحترازية اللازمة وإطلاق تحذيرات شديدة لمواطنيها، والتي أعلنت خلالها حالة من التأهب القصوى وإغلاق بعض الأماكن السياحية لحماية السياح والمواطنين.
وحاليا تكافح كندا أسوأ موسم لحرائق الغابات في تاريخها، إذ تشهد ارتفاعات درجات الحرارة إثر شهور من هطول الأمطار بمعدل دون المتوسط. وبلغت مساحة الأراضي التي دمرتها حرائق الغابات مستوى قياسياً وصل إلى 24 مليون فاصلة 7 هكتار السبت الماضي. وعلى الرغم من هذا هناك مخاوف كبيرة بسبب تجاوز درجات الحرارة مستوى أعلى من معدلاتها المعتادة، وهو ما يعني أن ظاهرة النينو سوف تشهد ارتفاعاً لم يسجل على كوكب الأرض من قبل خلال السنوات القادمة. وإلى هنا أعزائي المشاهدين قد وصلنا إلى نهاية الفيديو. لا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل ما هو جديد. دمتم بخير.